السلام عليكم. لاباس؟ لاباس، الله يبارك فيك. الاسم الكريم؟ الله يخليك، زهره من وجده. واحد السؤالين اذا كان ممكن. تفضلي بسرعه لان ما بقناش. شتي حب الرشاد انا كنستعملو مع الحليب للسعال، وفعلا كيعطي نتيجه هائله. نعم. وبغيت نسال الدكتور واش هذا صحيح ولا لا؟ واش عنده شي واش عنده شي خلفيات؟ نعم. والله يسترك استاذ، عطيني ديك الكحه اللي ديما واللي كنت هضرت على الثومه والبصله، انا يمكن ما كنتش ما سمعتش ديك الحصه. نعم. يمكن لك تعاود لها استاذ. جزاك الله خير ان شاء الله. خير ان شاء الله. شكرا. نعم. السلام عليكم. نعم. يعني احنا كيف ما كان الحال واخا كنتكلموا على حب الرشاد، ولكن ما كنتقيدوش بحب الرشاد 100%. ممكن نفيد الناس في جميع الاشياء، لان حب الرشاد ما كيتكالش بوحده ما يتكالش لوحده، يعني كاين اشياء اخرى معاه. نعم. حيت قد كديروا مع الحليب. هو كيسخن الاشياء اللي كتسخن كلها كتنفع في الكحه. انا تكلمت على علاش تكلمت على الثوم مع زيت الزيتون. كيدق الثوم، والثوم هو عنده نفس القوه ديال الحراره بحال حب الرشاد، يعني نفسه، غير الناس ما يقدروش على حب الرشاد، ولذلك الثوم كيتحملوا الثوم اكثر من كيتحملوا حب الرشاد. يمكن يزيدوا الزنجبيل. نعم، كيدق الثوم مع زيت الزيتون، كيخليه واحد مرقد واحد شي شويه، من بعد كيصفيوه بشي ثوب ويخليو عندهم هذاك الزيت يبقاو يشربوه يعني قبل النوم. قلتي لنا واحد المره يمكن نزيدوا الزنجبيل. نعم، ولكن الزنجبيل ما كيتجانسش مع الزيت لانه ما يذوبش، لان الزيت دهون، الزنجبيل يتشرب بوحده. نعم، يشربوا الزنجبيل ثم ملي بغاو في الليل بحال مثلا قبل النوم ولا حاجه هكا ولا مع العشيه يشربوا هذا الخليط هذا ديال زيت الزيتون مع الثوم. هذا جيد. او الزنجبيل يمشي مع حب الرشاد. يعملوا هذا يعني يكونوا مدقوقين، يعملوهم في كاس ديال الماء سخون، نص ملعقه ديال حب الرشاد ونص ملعقه صغيره ديال الزنجبيل يابس. الناس يشريو سكينجبير يابس يخليوهم من هذاك السكينجبير الخضر بلاش، ويحركوها شويه، يخليوها لمده واحد 5 دقائق ويشربوا. هذا مفيد للسعال. مفيد للسعال وكيسخن الجسم، خصوصا في حالات البرد. في فصل البرد مفيد جدا للسعال ولبروده الجسم، هذا الرعشه ديال الجسم. السيده قالت هذه يعني ما شاء الله، يعني مدينه وجده باقي فيها اشياء يعني جيده، باقي عندهم الاقيط هو الزبده البلديه مع التمر، باقي عندهم اشياء كيحضروها في مدينه وجده جيده. نعم. فيعني حتى النوع ديال الترده وهذيك الرفيسه اللي كنديروا حنا هنا في الداخل ماشي هي نفس هي كاينه، ولكن ماشي هي نفس شكل اخر. علينا هي كاينه في جميع البلدان، كاينه حتى في العربيه السعوديه. هذه الدبسه ديال العربيه السعوديه عادي ولاو كيديروها بالرز، ولكن نقول كانت كدار بالخبز. الحب الرشاد يمشي مع الحليب. يمشي جيد، ما يتجانس مع الحليب، هو احسن طريقه لتناوله هو كيغليوه مع الحليب وكيتشرب. اللي بغى يروب، اللي عنده الحليب خضر وبغى يروب وبغى يصاوب الريب ويعمل مع حب الرشاد، نعم يلوح هذاك الحبات ديال حب الرشاد واحد نص ملعقه صغيره في هذيك زلافه ديال الريب، ويخليه، لان ملي ياخذ الوقت وكيرطب كيمتص هذاك الماء، كتخرج هذيك اللي قلنا هذيك اللي قلنا هذيك الماده اللزجه اللي كتخرج ديال حب الرشاد واللي كتعطيه زي حتى الانزيمات. هو ما كيضرش طبعا الصحه ابدا. لا يضر. لا هو لا يضر، يعني ما عندوش، ما كاينش لمن ما كيتناولش هو كميه كبيره. يعني الناس مثلا اللي كيعانيوا شي امراض ما عندوش مشكل، هو مزيان. حتى الناس اللي عندهم القلب واللي عندهم ارتفاع الضغط هادو ما عندوش مشكل. حتى الناس اللي عندهم قصور كلوي بحب الرشاد ما كياكلوش مثلا كميه كبيره، ما غيضرهمش، لان كميه البوتاسيوم اللي موجوده فيه لا يعني لا تضر. لماذا؟ لانه هو مكون كيدخل في المسخنات. المسخنات ما كنتناولوهمش بواحد الكميه كبيره، يعني كنتناولهم كميه صغيره. ربيعه الكتان ممكن تناولوا كميه كبيره، ولكن 4 مرات. الحبه السوداء والحب الرشاد ما خصش الناس يكثروا منهم. الحبه السوداء على الخصوص لانها قويه جدا وما يتناولوش حتى الزيت ديال الحبه السوداء. من احسن يتناولوا الحبوب الحبه السوداء، واذا كانوا في الخبز يكون احسن. الحب الرشاد كيمشي مع كما قلنا مع الحليب، مع الحسوه ديال القمح ولا ديال الشعير. عليه الناس اللي كيفطروا بالسميده يعملوا حتى الحرشه. هذو النساء اللي بغاو يزيدوا حب الرشاد مع الحرشه يزيدوا مع الحرشه يكون احسن. اذا دكتور شكرا لكم على كل هذه المعلومات القيمة.